مصر، مصر السيادة، مصر القيادة، مصر بلادي يا سادة، وجيشها معروف قد أي ظروف، واللي من جيشها لعينيك مكشوف أقل بكتير من اللي مش معروف. وقالها الريس في كلماته: حذاري تستهينوا ببلادي، قوتنا فوق الأعادي، ولو هنموت فداكي يا بلادي. فحذاري الاقتراب من أراضيها، حذاري من خطواتكم، ما تلعبوش مع رجال هزوا أمجادكم، صحوا اللي مات من أجدادكم والباقي منهم راجعوا مذكراتهم. هتلاقوا قصص شافتها عينيهم ترعب أوجادكم، هتلاقوا دموع الفرحة معلمة في كراساتهم على فرحة رجعتهم. وسام على صدورهم يخشوا أراضينا ويخرجوا منها على رجليهم. اسألوهم مين مصر وإيه معرفتكم بيها، هيقولوا لكم حذاري الاقتراب من أراضيها، حذاري تستهينوا بجيشها وشعبها بيتحولوا لوحوش لا تعرف شيء سوى الانتصار. ورجوع أراضيهم عندهم أهم من أرواحهم، عندهم جنود على رمال الصحراء بيتغذوا، ولحمكم تبقى ليهم حلوى ودماءكم هتكون المشرب. بيقولوا هيخشوا أراضينا نسيوا مصر وعراقتها، دي أم الدنيا يا أوباش، وشعارهم دايما رافعينه. تعيش الأرض ولو ما فيها حد فيها عاش، وعاش جيشها ساهر يحمي ولادها من أعدائها، ولو مهما بلغت قواها. مصر في وقت الحرب بتكون كلها قلب واحد، رئيسها ينزل وسط جنودها يحارب، وشعبها تلاقيه بأرواحهم يضحوا. الأرض عندهم وصية من الله، يموت الفرد منهم على شرفه وأرضه، ودي كانت وصية رسولهم. بيقولوا هيخشوا أراضينا يا ألف مرحب بيكم، اليوم ده هيكون يوم أمانينا، نجيب حق إخواتنا وأهالينا ونطفي النار اللي بتحرق فينا. اليوم هتكون حرب على ديننا وشرفنا وأعراضنا، فما تتخيلوش إننا هنفرط فيهم بسهولة. جيشكم بالمال جمعتوه، أما جنودنا بيأدوا واجب مفترض.